قلت لكم حتى شي ايرور حتى شي فوت d'orthographe حتى شي حاجه هي لو تابلو. فدونك l'auteur c'est Jean Anouilh, le titre de l'œuvre toujours entre guillemets c'est Antigone, le genre tragédie moderne ou دير بين قوسين pièce de théâtre. Je préfère انكم ديروها بحال هكا, mais je pense هذا شغل tragédie moderne, il n'y aura pas de souci. Date d'écriture 1942, date de présentation pour la première fois 1944. عندكم حتى la date de publication هي 1946 ولكن ما عندكمش في الريجيونال. Le siècle c'est le 20e siècle. كيطلبوا منكم parfois des autres œuvres, عندكم l'alouette, le voyageur sans bagage, Hermine. Le lieu et la date de naissance فوقاش تزادوا فوقاش مات. تزاد في 1910 في بوردو ومات في 1987 في لوزان في لا سويس. Bien. Question 2. Quelle est l'époque des événements du récit? Antigone هي القصة الوحيدة اللي كنهضروا فيها على l'époque de l'œuvre و l'époque des événements du récit. L'époque de l'œuvre فوقاش تصايبت القصة فوقاش تنشرات هي le 20e siècle. ولكن ملي كنقول شنو هي l'époque des événements شنو هي الحقبة ديال الأحداث القصة اللي لداخل القصة سي لونتيكيتي غريك الحقبه الاغريقيه. يعني القصه انتيغون جات من بعد القصه ديال ايديب عقده ايديب وهذا الشيء كامل داخل في لا ميثولوجي غريك في دوك الاساطير الاغريقيه. تري بيان. فدونك ملي كيقول كيل ليبوك دي زيفينمون دو ريسي لونتيكيتي غريك. ملي كيقول كيل ليبوك دو لوفر تكون هنا في الطابلو بارفوا سي لو 20e siècle بحال هادي. D'où venait Antigone lorsqu'elle est rentrée au palais à l'aube. أول سنة ملي دخلت أنتيغون للقصر مع الفجر فين كانت مع 4 الصباح. Elle venait de l'endroit où se trouvait le cadavre de Polynice. جات من المكان اللي كانت فيه الجثة ديال بولينيس. Comment Eurydice مرات Créon s'est-elle suicidée؟ كيفاش انتحرت في الآخر؟ Elle s'est coupée la gorge. هنا خصها واحد الأو باردون. هنا خصها واحد الأو accent أو. Quelle image avait Aimon de son père؟ لا سي اللي غيجي ايمون يطلب من باه انه يعتق أنتيغون غيهضر على واحد الصورة اللي كانت عند ايمون على الأب ديالو. كيفاش كنشوفو il l'admirait beaucoup كان كيحترم باه بزاف وتيقدسو. Il le voyait même comme un dieu. وهذه راه كنا شفناها نيت في الفيغور دو ستيل فاش قال لي سو ديو جايون داك الاله العملاق اللي كان كيعتقني من لي مونستر هادي واش هو انت. بيان. فكانت عنده واحد ليماج تري بوزيتيف دو سون بير. Question 6. Que représentait le cœur lorsqu'il dialoguait avec Crayon? Le cœur ملي كان كيهضر مع Crayon شنو كان كيمثل؟ sa conscience الضمير ديال Crayon. Qu'est-ce que la nourrice a reproché aux deux princesses? شنو هو الشيء اللي لامت لا نوريس على لي دو برانسيس؟ قالت لهم علاش فقتوا بكري وانتم مغطيينش مزيان. Elle les a reproché d'être levées très tôt sans être bien couvertes. De combien d'actes et de scènes se compose la pièce? La pièce ما فيها لا acte لا scène. غير حنا باش كنفرقوا بلا scène ملي كيدخل شي شخصيه اولا كتخرج. Quel est le lieu de l'action ou des événements de la pièce? إما دير تاب اولا le palais royal de Thèbes. Antigone a-t-elle réussi à ensevelir son frère la première fois? Ensevelir هي enterrer. تعمدت نبدل لو فيرب هنا باش تحت لكم ما يدوخكمش. Ensevelir c'est enterrer. Oui. كنت قلت لكم هذه المساله وي في لا ديسكسيون ما بين لو غارد وكرايون. Quelle déclaration fait Antigone à Aimon؟ نعاود نوقع لها المساله هذه. قلت ملي انها دفنات خوها شافوها لي غارد هربات وخلات حدا هذيك لا بيتيت بيل ديك الباله الصغيره. ملي جاو لي غارد لقاو الجثه ديال بولينيس تغطات واخا قالك ما غطاتهاش بزاف وانما غطاتها بما يكفي من التراب باش تغطيها على دوك الجوارح اللي كياكلوا الجثث. فالوغ استنتجنا ان انتيغون وين نجحات في المهمه ديالها في المره الاولى. شنو داروا لي غارد ملي لقاو الجثه تغطات؟ عاودوا عراوها. الشيء اللي دفع انتيغون انها ترجع المره الثانيه دفن خوها وتما فين غيشدوها. بيان. Quelle déclaration fait Antigone à Aimon à la fin de leur discussion? قالت لهم اننا je vais me séparer de toi. اننا غنتفارقوا. Grâce à quoi on connaît les indications scéniques الديكور والغريماس؟ باش كنعرفوا داكشي ديال الديكور كي داير اولا الطريقه باش يهضر واحد البيرسوناج ولا كنعرفوها عن طريق لي ديداسكالي هما دوك الكتابات اللي تيكونوا مائله. Comment Crayon considère le règne et sa fonction de roi؟ كيفاش كيعتبر كرايون الحكم والوظيفه ديالو كحاكم كملك؟ كيعتبرها اما تقول كوم ان ميتي اولا كوم ان دوفوار بجوج صحاح. Grâce à quoi la pièce fut modernisée? Les mots utilisés. هاد la pièce c'est une tragédie moderne. En fait هي اول مره كان صايبها واحد لوتور واحد لو فيلوزوف واحد ليكريفان سميتو سوفوكل في لونتيكيتي غريك في الحقبه الاغريقيه. جون انوي شنو دار؟ عاود الكتابه ديالها. فجون انوي لوغسكيل غي يكري ليستوار ملي عاود الكتابه ديالها في الاول كانت تراجيدي كلاسيك هو رجعها تراجيدي مودرن. شنو هي اهم حاجه باش عطى هذاك المظهر ديال العصرنه؟ انه استعمل لي زاناكرونيزم. شنو هما لي زاناكرونيزم؟ هما واحد الكلمات اللي ما كتنتميش للحقبه الزمنيه ديال القصه انتيغون كتنتمي للحقبه الزمنيه ديالنا بحال انتيغون فاش غايقول لك مشات دارت العكار ودارت هذه. العكار ما كانش في هذيك الوقيته. لا نوريس فاش تقول انتيغون ولا انتيغون فاش تقول نوريس ورا لا كومباني كانت بحال اون كارت بوستال. كارت بوستال ما كانش في العهد الاغريقي. لا نوريس فاش تقول لها كنتي كتهز المرايه وكتشوفي راسك المرايه ما كانش هذيك الوقيته. فالوغ هاد الكلمات اللي كينتميو للحقبه ديالنا ولكن ما كينتميوش للحقبه ديال الاحداث كيتسموا لي زاناكرونيزم. وهذا مهم تيتحطوا في الريجيونال. تيقول لك باغ اكزومبل غولفي ان اناكرونيزم من الريبليك د انتيغون ولا من الريبليك د اسمانه ولا شي حاجه بحال هكا.
شحال صعيب تهضر في الصيام. لا إله إلا الله. Quel est le registre tonalité dominante dans la pièce? C'est le registre tragique. بما أن القصة عندنا فيها الموت وأنتيغون ما غاتهربش من الموت ديالها، فلا tonalité tragique كيكونوا فيها جوج الحوايج، كتكون فيها لا تريستيس و لي مالور، وكتكون فيها ثلاثه د الحوايج، كتكون فيها لا نوسيون دو ديستان ديال القدر، ان الشخصيه ما غاتهربش من القدر ديالها، وشنو هو داك القدر اللي ما غاتهربش منه الشخصيه؟ هو القدر ديال الموت. داكوغ 3 ديال لي زاليمون. دابا ندير ان شاء الله اون فيديو على tonalité اللي يسر الله عز وجل. Quel est le contexte historique de la pièce؟ شنو هو السياق التاريخي ديال القصه هذه؟ سي لا دوزيام غير مونديال. ما كتحطش في الريجيونال، ما عمري ما شاف شي ريجيونال. Quelle est la fonction du prologue؟ ماشي du prologue. Il présente les personnages de la pièce et les décrit brièvement. وكيعطينا واحد لابيرسو على قبل القصه، غير حسن هنا ما كايناش البلاصه. درت اون جينيرال انه هو كيدير لنا لا بريزونطاسيون ديال لي بيرسوناج. Que voulait faire Crayon au début pour sauver Antigone؟ Tuer les 3 gardes puisqu'ils sont les seuls témoins. يقتل les 3 gardes puisque هما les seuls témoins، هما الشهود الوحيدين على مساله ان Antigone هي اللي دفنات خوها. Que demandait Aimant à son père? Il lui demande de sauver Antigone. Quelle est la focalisation au point de vue du prologue? Zéro omniscient. Le prologue شنو هي la focalisation؟ زيرو او اومنيسيون، هي ملي كيكون الراوي ديال القصه كيعرف كل شيء على القصه، الماضي المستقبل هذه. لو برولوغ ديال اونتيغون فاش غيروي لنا القصه، كيفاش شنو غيقول لنا شنو وقع قبل قصه اونتيغون، كيفاش ماتوا الاخوه، غيقول لنا بلا في الاخر القصه اونتيغون غتموت اونتيغون، غيموت ايمون، غتموت اوريديس. فعنده واحد نظره شامله على القصه. ملي كتكون عندك نظره شامله على القصه وما كتكونش انت شخصيه من الاشخاص ديالها، كتسمى هذيك لا فوكاليزاسيون زيرو اومنيسيونت. Comment s'appelle le garde qui a arrêté Antigone? Jonas. Que cherche Antigone dans toute l'histoire? Elle cherche à enterrer son frère. Quels sont les 2 registres qui ont été présents dans la dernière scène entre Antigone et le garde? Un seul mot. قلت لكم هذيك لا dernière scène في الشرح فاش كنشرحتها فيها لو تراجيك حيت Antigone غتموت، وفيها لو كوميك في هذوك الهضره ديال لو غارد. فملي كيكون تراجيك وكوميك في دقه واحده كتسمى تراجيك كوميك. Antigone a-t-elle gardé sa position, son courage jusqu'à la fin de l'histoire? Justifiez votre réponse. واش بقات عندها الموقف ديالها والشجاعه ديالها حتى لاخر القصه؟ Non. Elle a déclaré à la fin اللي كانت كتهضر مع لو غارد نيت في هاد لاسين اللي قلنا دابا، elle a déclaré à la fin d'avoir tort، قالت لهم انا متاسفه في ديك الرساله اللي كانت كتكتب الايمون، قالت انا متاسفه وندمت على هادشي كامل، et qu'elle regrette tout ce qu'elle a fait، وانها ندمت على هادشي كامل اللي دارت. Par quelle phrase Crayon a-t-il traduit la fatalité et le sort d'Antigone؟ لو كور دامير ديال كريون فاش بدا كيقول ليه لا كان خصك تعتقها ولا ما ديرش هادي وما خصكش تقتل اونتيغون راه غيوقعوا مشاكل وهادي، شنو قال لك كريون؟ كريون قال لك لا راه حاولت معها كلشي ولكن جو كومبرون maintenant. Antigone était faite pour être morte. Antigone دارت تخلقات باش تموت. Quel est le lien sociopolitique entre Antigone et Crayon؟ يعني شنو هو الرابط الاجتماعي والسياسي بيناتهم؟ ان كريون هو لو روا ديال تيب. Qui sont les personnages de la pièce qui selon le cœur n'étaient pas touchés par la tragédie؟ Le cœur في اخر سنه لا سنه 21 غيقولنا ان كلشي الشخصيات القصه قاستهم لا تراجيدي، قاستهم المأساة الا لي غارد. Comment Antigone et Aimant sont morts à la fin de la pièce؟ Antigone sera jeté dans un trou et va se pendre avec les fils de sa robe، غيلوحها في واحد الحفره وغتشنق راسها بالخيوطه ديال الثوب ديالها. Et Aimant va se planter l'épée dans le ventre، غيخشي السيف في البطن ديالو. Faites attention هنايا في هاد اللعيبه هادي، درت انا هاد السؤال هذا بالضبط بحال هكا. Parfois ملي كيكون عندكم الاسئله ديال الاختيارات كتلقاهم عطاوك غير الاختيار الاول. باغ اكزومبل Antigone sera jeté dans un trou وعطيك ماشي واحد اخر، اولا في اختيارات واحد اخرين تيقول لك ان Antigone غتنتحر بلي فيل ديال لا غوب ديالها. هكا مزيان ملي كيعطيوك الاختيارات، ولكن الا ما عطاوكش الاختيارات عطاوك سؤال عام بحال هكا قال لك كيفاش Antigone غتموت في الاخر القصه، الا قلتي انهم غيدفنوها حيه يقول لك لا سيدي هي راه شنقات راسها، الا قلتي لهم لا راه شنقات راسها يقول لك لا الحكم ديالها هي غيدفنوها حيه يلوحوها في حفره. فسي لا ريزون بور لاكيل كديرهم بجوج، كتقول Antigone sera jetée dans un trou, la enterrée vivante, mais une fois dedans, elle va se pendre avec les fils de sa robe. Comme ça كتكون عطيتي la réponse parfaite. Comment Antigone a séduit le garde pour lui écrire la lettre؟ Antigone فاش طلبات من الغارد يكتب لها هذيك الرساله للايمون ما بغاش يكتبها لها في الاول، ما كيفاش قنعاتو؟ عطاتو واحد الخاتم اولا واحد الحلقه ديال الذهب. Étéocle et Polynice, les deux étaient des mauvais frères, les deux étaient des traîtres. واش vrai ولا faux؟ Vrai. كنا عرفناها فاش كريون غيقول Antigone الحقيقه ديال الاخوه ديالها. Quel est le lien de parenté entre Crayon et Antigone؟ عقلوا على هاد اللعيبه، الرابط القرابه، لو ليان دو بارونتي. ملي يعطوك لو ليان دو بارونتي ما بين ها هو صافي هو السؤال هذا. Quel est le lien de parenté entre Crayon et Antigone؟ Crayon est l'oncle d'Antigone ou la Antigone est la nièce de Crayon. Quel est le lien de parenté entre Antigone et Aimant؟ اغلبيه هنا كيدير لك حكا ايمون راه هو لو فيونسي ديال Antigone. نو راه طلبنا منك لو ليان دو بارونتي، رابط القرابه، دونك خاص تقول ايمون هو لو كوزان ديال Antigone ولا Antigone هي لا كوزين ديالو. Quelle sera la fonction du messager في القصه؟ Annoncer la mort d'Aimant et d'Antigone.
Donnez 3 mots pour caractériser le caractère d'Antigone. Imagine courageuse, ou la révoltée, pardon, accent E. Désobéissante, entêtée, renfermée. À quel moment de la journée fut la première tentative d'Antigone pour enterrer son frère? La nuit. هنا عاوتاني كاين اللي كيغلط. فوقاش كانت المحاولة الأولى ديال الدفن ديال أنتيغون لخوها؟ راه ما كانتش في الصباح مع 4 الصباح، لا. هي رجعات للقصر وبدات عندنا القصة مع 4 الصباح في اللوب في الفجر. ما هي فوقاش دارت المحاولة ديال الدفن فوقاش دفنت خوها؟ سيتي بوندون لا نوي مع 2 الليل بالضبط. À qui la lettre d'Antigone fut adressée l'a-t-il reçue? لما كانت موجهة الرسالة ديال أنتيغون الإيمو واش تلقاها؟ Non, il ne l'a pas reçue. Qui sont les personnages qui sont mentionnés par le prologue mais qui sont morts avant le début de la pièce? شكون هما اللي كيذكرهم لنا البرولوج ولكن ماتوا قبل بداية القصة؟ إديب، بات أنتيغون، جوكاستما، إتيوك وبولينيس. Qui sont les personnages qui sont morts à la fin de la pièce? En fait, واخا جوكاست واقيلا ما هضرناش عليها ولكن خصكم تعرفوها. Qui sont les personnages qui sont morts à la fin de la pièce? غتموت لينا أنتيغون، إيمون et Eurydice. Que cherchait Ismaël lors des 2 premières rencontres avec sa sœur Antigone? جات باش تقنعها تخلى على البروجي ديال الدفن ديال بولينيس. À convaincre sa sœur d'abandonner أنها تخلى le projet d'enterrement de Polynice. De quoi la nourrice soupçonnait-elle Antigone? فاش شكات فيها باش تهمتها ان عندها شي محبوب شي عاشق فاش حصلاتها بلا خرجت بالليل. Elle l'a soupçonné d'avoir un amoureux. Sous quel prétexte Antigone voulait-elle braver la loi et enterrer son frère? اعتمادا على اي حجه على اي ذريعه أنتيغون بغات تخرق القانون وتدفن خوها. Le devoir envers son frère, الواجب تجاه الاخ ديالها. Quel est l'argument principal que Crayon a utilisé pour dissuader Antigone? Est-ce qu'elle a réussi? شنو هو l'argument principal اللي استعملو كرايون باش يقنع أنتيغون؟ هو la vérité concernant إتيوك et Polynice. فاش قال لها على الحقيقة بخصوص الإخوة ديالها. واش قد يقنعها؟ Oui, il a pu la convaincre. Comment la situation s'est basculée encore une fois? كيفاش la situation عاوتاني تقلبات ولاو في المشاكل عاوتاني؟ Lorsque Crayon prononça le mot bonheur. Qui Crayon a-t-il soupçonné d'avoir essayé d'enterrer Polynice lorsqu'il fut informé par les gardes? ملي جا le garde Jonas قال كرايون في لاسين 8 حكا راه شي واحد راه حاول يدفن الجثه ولقينا بالا ديال الدراري الصغار وهذه. في من شك كرايون؟ شك في لوبوزيسيون بريزي المعارضه المهزومه اللي هما لي زامي دو بولينيس. كيل لا ديغي توتال دو لا بيس 13 ساعه. فوقاش أنتيغون غتعدم مع 5 د العشيه ا 17h. À quel moment de la journée Antigone fut arrêtée? يعني فوقاش دارت المحاوله الثانيه وشدوها؟ C'était à midi. 49. Qu'est-ce que Ismaël a décidé de faire à la fin de la pièce? قررت انها ترجع للقرار ديالها وتعاون الاخ ديالها ديدي sa sœur Antigone et d'aller enterrer leurs frères ensemble. انهم يمشيو يدفنوا الاخ ديالهم مجموعين. De quoi Antigone s'est-elle servi pour enterrer son frère dans les 2 tentatives? في المحاولات بجوج شنو استعملات Antigone باش تدفن خوها؟ La première tentative استعملات une petite pelle واحد الباله صغيره. و la deuxième tentative elle a utilisé ses propres mains. Comme vous voyez 50 سؤال كانت كافيه باش انا ندوزو على القصه كامله. ما تنساوش انكم تبارطاجيو لا فيديو مع الناس كما قلت لكم اللي ما عندهمش اكسي ديال الانفورماسيون. Voilà, sur ce je vous laisse في امان الله بالتوفيق في الامتحان الجهوي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.